سعودية نقلوا جسد سيدنا حمزة بن عبد المطلب عم الرسول صلى الله عليه وسلم. لن تصدق ماذا وجدوا بداخل القبر. وجدوا مفاجأة مذهلة سبحان الله. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، فضلا وليس أمرا، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، وصل على خير البرية إنه محمد صلى الله عليه وسلم. شهدت المدينة المنورة في المملكة العربية السعودية قبل أعوام هطول أمطار غزيرة وسيول جارفة تسببت في الكثير من الأضرار في بعض الأماكن، وكان جبل أحد من أبرز الأماكن المتضررة من السيول، حيث جرفت هذه السيول قبور بعض الصحابة من شهداء معركة أحد الذين بلغ عددهم 70 صحابيا، ومن بينهم قبر الصحابي الجليل حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه وعن بقية الصحابة أجمعين. شهود عيان يروون ما حدث لجسد سيدنا حمزة بن عبد المطلب عندما قاموا بنقل جسده بعد 1400 سنة. ذكر الدكتور طارق السويدان في سلسلته القيمة قصة النهاية نقلا مباشرا عن فضيلة الشيخ محمود الصواف عن الحادثة العظيمة التي تشرف بها بعض العلماء في مكة المكرمة في إعادة دفن بعض الصحابة رضي الله عنهم من شهداء أحد، حيث قامت الحكومة السعودية باستدعاء عدد كبير من العلماء في المملكة من أجل نقل جثامين الصحابة الكرام إلى مقبرة آمنة وبعيدة عن سيول الأمطار، وهذا للحفاظ على رفات الصحابة. وكان من بين من شارك مع العلماء الشيخ محمود الصواف. يقول الشيخ محمود على لسانه: كنت أنا من أحد العلماء الذين تمت دعوتهم في دفن أحد من الصحابة رضوان الله عليه، وهذا لأن المقبرة أصابها سيل وفيضانات فانكشفت الجثث، فدعيت أنا بجانب مجموعة كبيرة من العلماء وشاركت في نقل جثمان سيدنا حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنهم جميعا. والآن سنتعرف على المعجزة التي حدثت أثناء دفن جسد سيدنا حمزة بن عبد المطلب، وكيف أنهم شاهدوا الصحابة رضوان الله عليهم بعد مضي أكثر من 1400 عام. يقول الشيخ محمود الصواف في وصف المعجزة التي حدثت أثناء نقل جثمان حمزة رضي الله عنه، قال أنهم شاهدوا أجساد الصحابة باقية كما هي، لم تتغير ولم تتعفن أو تتحلل، وهذا مصداق لبشرى الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم للشهداء أن الأرض لا تأكل أجسادهم أبدا. ويقول الشيخ في وصف سيدنا حمزة أنه كان ضخم الجثة مقطوع الأنف والأذنين، وكانت بطنه مشقوقة، فوضعت يدي على بطنه، ولما حركناه ورفعت يدي عنه سال الدم من بطنه، وعند سيلان الدم شممنا رائحة مسك طيبة زكية لم أشم مثلها في حياتي، ملأت المقبرة، فدفنته مع من دفنت من صحابة النبي محمد من شهداء أحد. يقول الدكتور طارق السويدان: هذا ثابت بالتواتر وبرؤية العين، فسبحان الله العظيم، بعد مضي أكثر من 1400 سنة ما زالت أجساد الصحابة حية إلى الآن. فما أعظمك يا الله، سبحانك، أي فضل هذا، وأي كرم أعطيته للشهداء، إذ بلغ كرمك يا الله للأجساد وهي تحت التراب لا يراها أحد، فكيف يكون كرمك في جنة عرضها السماوات والأرض؟ بلغنا الله وإياكم مكانة الشهداء، فهنيئا لمن رأى هذا الصحابي الجليل، وهنيئا لمن رأى سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب، وهنيئا لمن رأى عم رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.